الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وتخواتاتي في هذا الفيديو الجديد من الكور ديال لي طورسور سينماتيك. دابا غادي نمشيو لهاد لي طورسور بارتيكولير، وهاد لي طورسور بارتيكولير مهمين تعرفوهم. كاين جوج ديال لي طورسور غادي نعطيهم لكم ديراكت باش ما نطولوش في الفيديو. كاين طورسور غليسور وكاين طورسور كوبل. غادي نبداو بالطورسور غليسور. Le torseur de type glisseur est un torseur dont le champ de moment est nul au moins dans un point. نعاود le torseur glisseur bien sûr راني شفتو في الاخر، غير ندير بحال ان بتي رابيل ولكن ما نمدش ندير ديتاي. اللي ما شافش لا ديسكريبسيون راه كاين الكور ديال لي طورسور يرجع يشوف. torseur glisseur شنو هو واحد لو طورسور ياك où il y a le moment nul في واحد لو بوين. يعني il existe واحد لو بوين M tel que quoi, tel que torseur J par rapport à I égale la résultante de oméga J par rapport à I ou هنا égale le vecteur nul point M. Cinématique c'est-à-dire شنو؟ c'est-à-dire كنقول بلي هو un torseur dont la vitesse واحد la vitesse qui s'annule au moins dans un point. فهمتوا؟ Le champ de vitesse dans un mouvement de rotation est un glisseur. Champ de vitesse dans un mouvement de rotation est un glisseur. فاش يفيدنا هذا؟ يفيدنا في le calcul ديال واحد la vitesse de P qui appartient à J par rapport à I. شنو كتساوي؟ toujours اللي ديك le point اللي كيكون فيها هذاك يعني في هذيك la vitesse nulle. Par exemple هنا في le point M, c'est-à-dire في le point M qui appartient à J par rapport à I plus oméga de J par rapport à I vectoriel MP. هذا toujours égal à 0. شنو كيبقى هذا quel que soit le point P. يعني تبقى هذه يعني oméga J par rapport à I vectoriel MP quel que soit هاد la vitesse كتساوي quel que soit le point P. Quel que soit le point P, كاين هذه la vitesse PJI. صافي. إذن هذا c'est un torseur qui s'appelle torseur glisseur. Il y a aussi هذاك كما قلت torseur couple. كاين هذا le torseur couple. شنو هو torseur couple؟ غادي تبان لكم الفرق ما بين torseur glisseur و torseur couple. هنا عقلوا معايا torseur couple كنقول بلي أن quel que soit le point M, quel que soit le point M, le torseur J par rapport à I شنو كيساوي؟ هذاك لو فيكتور روتاسيون كيساوي لو فيكتور نول. وهنا بيان سور كاينه لا فيتيس دو M de J par rapport à I au point M. إذا تفاهمنا على هذه ولا ما تفاهمناش؟ هنا العكس. لاحظوا معايا بلي انه كيل كو سوا عقلوا هذا هو لو طورسور كوبل. سيتادير شنو كنستافدوا منها في السينماتيك؟ ان هنايا ان هنا كنهضروا على موفمون دو ترانسلاسيون ياك، وكنهضروا على بلي ان كيل كو سوا لو بوين A et B la vitesse point A qui appartient à J par rapport à I كتساوي la vitesse point B J par rapport à I. علاش؟ لان غادي دير شونجمون ديال هذاك لا ريلاسيون دو فارينو. شنو غادي دير؟ هادي لا ديمونستراسيون ديالها. يعني شنو غادي دير نتايا؟ A de J par I شنو كتساوي la vitesse de B de J I plus quoi plus oméga vectoriel BA. هذا égal le vecteur nul vectoriel BA. شنو غادي يساوي le vecteur nul؟ يعني هذا مشى le vecteur nul. شنو بقى هذه. إذا la vitesse de A كتساوي la vitesse de B. هذا هو le torseur couple. هنا هضرنا غير على la vitesse ياك. c'est-à-dire أن تا quel que soit le point A B qui appartient le torseur fleu de I J شنو كيساوي هذا؟ كيساوي le vecteur nul مع la vitesse de A JI. هذا كيساوي au point A كيساوي la vitesse de B GI.
يعني في لو بوين بي، يعني كيكونوا هادوك لي طورسور كيكونوا متساويين. اذا هذا هو لا بارتيكولاريتي ديال هاد الطورسور هذا. عندي واحد لي ريمارك بغيت نعطيهم لكم على هاد لي تيب. علاش قلنا هاد لي طورسور بارتيكولير؟ لان في سينيماتيك ان موفمون كيديكرا باغ هاد لي دو، سوا طورسور كوبل ولا طورسور غليسور. يعني ما غاديش تلقى يعني باش ديكري ان موفمون كاين هاد سوا هاد، يعني غادي تلقى هاد لي تيب ديال هاد لي طورسور. ان طورسور كوبل، هاد الطورسور كوبل هذا الملاحظه الجوجه هي ان الطورسور كوبل هو الطورسور ديال بحال لي اسوسي لواحد الترانسلاسيون. كيفاش ترانسلاسيون؟ هنا كتهضر لي بان الفيتاس يعني في واحد السوليد مثلا الفيتاس غادي يكونوا بحال كدير ترانسلاسيون صافي. هذا هو طورسور كوبل. بالنسبه لان طورسور غليسور هو واحد لو طورسور اللي بحال اسوسي لواحد اوتر موفمون. هاد الطورسور غليسور اسوسي لواحد اوتر موفمون، يقدر يكون مثلا موفمون ديال مهم ما يكونش ترانسلاسيون كتكلف به هاد الطورسور كوبل. هاد الغليسور يقدر يكون روتاسيون اوتور دان بوين، autour d'un point fixe, autour d'un point mobile auquel يعني مثلا كاين CIR كنهضروا على centre instantané de rotation. يعني لو طورسور غليسور شنو بغيت نقول؟ انه متكلف بهذوك لي موفمون الاخرين من غير ترانسلاسيون. شكون اللي مكلف بها هاد الطورسور كوبل. اذا هذا هو كل ما يتعلق بهذا الفيديو. اذا عجبكم الفيديو ضعوا جيم. لا، اهم حاجه شنو هي؟ احسن من هاد الجيم وهادو. علاش هاد الجيم وهادو؟ غير باش كتوصل يعني بحال اللي الناس كتزيد تستافد. لان هاد السياسه ديال يوتيوب شنو كدير بحال مثلا هذاك الفيديو اللي كيجي بجيم كتطلعوا في لا ريشيرش، يعني كيبقى يعني الناس كيستافدوا منه. اما واحد الفيديو اللي ما كيندارش جيم، يعني هذيك هي الالغوريثم ديال اليوتيوب، هي كذا كتعتمد على هادشي. يعني ما كتشوفش يعني واحد الفيديو ولا كتشوف الجوده. اهم حاجه شنو هي لا استفدتوا. الله يوفقكم ودعوا معنا، هذا هو اهم حاجه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.